ويا اهلا وسهلا متتبعاتي الغاليات، جبتكم اليوم افكار lunch box. كنتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم. بما اننا بدينا الموسم الدراسي، فاكيد الامهات دائما كيبقاو في واحد الحيرة كبيرة شنو غادي يوجدوا في lunch box. فكنتمنى هاد الفيديو هذا يعاونكم ويعطيكم افكار. عطيوني الاراء ديالكم، واش تبغيو فيديوهات بحال هكذا اللي كتخص الامهات؟ كتبوا لي في التعليقات وعطيوني الاراء ديالكم. وكما كتشوفوا هنايا lunch box فيها اشياء متنوعه، يعني وجبة كاملة وكذلك صحيه. فانتم كتبوا لي في التعليقات شنو كتعتمدوا في lunch box للاطفال ديالكم، واش عجبكم هذا الفيديو هذا، واذا كنتو باقي خصكم شي افكار اخرى هاد lunch box قولوها لي، وان شاء الله عودة ميمونة للفصل الدراسي الجديد ان شاء الله، بالتوفيق والنجاح لوليداتنا كاملين.